السلام عليكم، مساء الخير عليكم جميعا إخواني وأخواتي، مرحبا بالجميع. اليوم موضوعنا أولا سنة سعيدة على الجميع، والله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العافية. وبصراحة أيام تمشي، ولكن العمر ولا كي العمر اخوتي ولا كيضيع اخواتاتي. بصراحة الاحتفالات اللي كانت في مدينة الدار البيضاء وفي مدينة أكادير وفي مدينة مراكش، حنا المغاربة حنا ماشي ما كنعممش كلشي، ماشي بالإجماع، ولكن بعض الناس يعني الاحتفال عندنا حنا دائما الاحتفالات كتكون فيهم السرقة، كتكون فيهم الضرب والجرح، كتكون فيهم بزاف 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 الاشياء. مثلا بحال في مدينة الدار البيضاء في عين دياب، عرفتي l'agression بالعلالي، الدريه كتكون خارجه يتلقاو ولا يديوها الصحة، يعني كانت روينه يعني في ال bonne année. واخا ماشي حنا كمسلمين ما خصناش نحتفلوا به، ولكن حنا المسلمين الحاجة الوحيدة اللي كنامنوا بها واللي كنحتفلوا بها هو العيد الكبير وعيد ديال رمضان. هادو هما اللي كنحتفلوا بهم، جوج اعياد اللي كنحتفلوا بهم حنا يعني كمسلمين او يعني في الاسلام. ولكن حنا في راس العام ولينا كنشوفوا يعني يعني الخمر، الشراب، السكره، l'agressage، يعني بزاف الحوايج. يعني حنا راس العام راه ماشي ديالنا وما كنعرفوش نحتفلوا به، ولا احتفلنا براس العام او راس السنة الجديدة يعني كتكون المشاكل، كيكون بزاف الحوايج. والتحيه للامن الوطني والتحيه رجال الدرك الملكي، لان بصراحة هاد الناس هادي كيسهروا على المواطن المغربي، وتحية لهم كبيره. وبصراحة لان ملي كتكون كتخرج الزنقة وكتخرج يعني كما كنقولوا بامن، يعني حتى واحد ما كيقرب ليك، حتى واحد ما كيمسك، بزاف الحوايج. تحية لهم كبيرة وكبيره بزاف. شكرا اخوتي، راه الكومونتيرات راه ما كيطلعوش، ومرحبا بالجميع لان بغينا نفتحوا معكم هاد امين خويا امين خياطي. المهم لان قلنا نفتحوا ال live في الفيسبوك، اللي شحال هادي ما بقيتش فتحت ال live لان كنت كنفتح يعني في الموقع الاخر بزاف. وكنقول لكم شكرا لكم جميعا، ودائما تهلاو في الصحة ديالكم وتهلاو في الوالدين ديالكم، تهلاو في الوالدين ديالكم. شحال من واحد حدا والديه وما مهليش فيهم، وشحال من واحد والديه ميتين باغينا امتى باش يحياو باش يتهلا فيهم. وشكرا، شكرا لكم جميعا، وتبارك الله عليكم، وشكرا لكم، تهلاو في ريوسكم.